بيبدأ الفيلم وهم بيحضروا لبطولة كوموتيه، أقوى بطولة في العالم، وفي نفس الوقت بيتدرب وبيستعد أقوى المقاتلين في جميع الألعاب القتالية ومن جميع أنحاء العالم عشان هيسافروا يلعبوا البطولة. وده فرانك دوكس ضابط في الجيش وواخد أجازة عشان يسافر يلعب البطولة، والقائد بتاعه بيعرف وبيخاف عليه لأن البطولة خطر جدا وبيبعت له ضابط يجيبه، لكن فرانك بيخدعه وبيهرب منه، وبيجري الضابط عشان يبلغ القائد، وبيأمروا القائد انه يبلغ هيلمر ولورنز انهم يروحوا يجيبوه وما يرجعوش من غيره. وبعد كده فرانك بيروح عشان يودع المدرب بتاعه، وبتقابله مرات المدرب وبترحب بيه جدا وبتدخل عشان تبلغ المدرب. وفرانك عينه بتيجي على سيف وبيفتكر اول مرة شافه فيه، كان ساعتها اصحابه داخلين من الشباك عشان يسرقوه وفرانك كان رافض، واصحابه بيجروا اول ما بيسمعوا صوت جاي، وبيلبس فرانك في موضوع السرقة، والمدرب بيقطع حتة من كابه وفرانك ما بيتهزش، فبيعجب المدرب بيه وبيقول له انه عنده روح قتالية، وبيروح لأسرة فرانك وبيقنعهم انه يدربه. وبيطلع المدرب كان عايز يدرب فرانك عشان ابنه يتعلم فيه، لكن فرانك بيقول له انه مش هيقبل انه يكون كيس ملاكمة. وبتعدي سنين كتيرة وابن المدرب بيموت، وبيقرر المدرب انه مش هيدرب تاني، وبيقول له فرانك انه بيعتبره زي والده وكان بيعتبر ابنه زي اخوه، وبيتمنى انه يعتبره مكانه، وبيوعده انه لو علمه بجد هيرفع راسه ويشرفه وهيكون ده تكريم ليه. وفعلا بيبدأوا التدريبات اللي بجد، والمدرب بيضربه بقوة، وفرانك بيكون عنده إصرار وعزيمة وبيستحمل الضرب، وبيعلمه نقاط الضعف في الإنسان وإزاي يستخدمها عشان يهزم خصمه بمنتهى السهولة، وبيدربه على السرعة لدرجة إنه يصطاد سمكة بإيده، وبيدربه على التركيز وبيضربه بعصاية عشان يوصل لمرحلة التأمل ومفيش حاجة تشتته ويكون شايف ومش حاسس، وبيغمي عينيه وبيدربه وهو مش شايف لحد ما بيعمل كل حاجة وهو مغمض عينيه، وبيكون مش شايف لكنه حاسس، وبيربط كل أطرافه بأحبال وبيشدها بقوة، وبيفتح له حوض بشكل مؤلم جدا. وفرانك بيكون عنده قوة تحمل كبيرة وبيجمع قوته بيشد الأحبال بقوة لدرجة إنه بيوقع الشجرة اللي مربوطة فيها الأحبال، والمدرب بيجيب السيف وبيديهوله لأنه وصل لأعلى مستوى في القتال. وبنرجع للحاضر وبيدخل فرانك للمدرب وبيكون كبير ومريض، وفرانك بيقول له انه خلاص مسافر هونج كونج عشان يلعب البطولة، والمدرب بيقول له انه مش ملزم يعمل كده، لكن فرانك بيقول له عشان يرفع راسه ويشرفه ودي اهم حاجة عنده. وفعلا بيسافر هونج كونج وبيقابل مقاتل من امريكا اسمه جاكسون، وبيلعبوا مع بعض جيمز وبيتعرفوا على بعض وبيتصاحبوا. وهيلمر وليرنز بيروحوا بيت المدرب وبيسألوا على فرانك، وبيكونوا متكلفين من الحكومة الامريكية انهم يدوروا على فرانك ويجيبوه ما يرجعوش من غيره. وفرانك وجاكسون بيوصلوا الفندق اللي هينزلوا فيه، وبيقابلوا لين المسؤول عن مساعدة المقاتلين اللي من أمريكا، وبياخدهم عشان يوديهم مكان البطولة، وبتكون في حي قديم جدا ومش أي حد بيدخله، وبيكون المكان سري جدا، وبيدخلوا ممرات كتير ضلمة وضيقة بتوصلهم لصالة البطولة، وبيدخلوا يلاقوا جوه عالم تاني، والمقاتلين بتسخن وبتستعد، وبيدوا دعواتهم للجنة المنظمة اللي هي تبع جماعة التنين الأسود، لكن دعوة فرانك بتكون باسم المدرب بتاعه، وبيقولوا له ان هو مش شبه المدرب بتاعه، ولو هو فعلا بيمثله يوريهم لمسة الموت، ودي عبارة عن تكسير قوالب طوب، وبيجي فرانك يكسر الطوب، بتوقفوا اللجنة وبتطلب منه يكسر الطوبة الأخيرة من غير باقي الطوب ما يحصل له حاجة، وبيتجمع كل المقاتلين وبيقفوا يتفرجوا، وفرانك بيركز ويجمع قوته وبيحطم الطوبة الأخيرة، والكل بينبهر بيه والمقاتلين بيسقفوا له. وبننتقل للفندق، ودي صحفية بتكون عايزة تعمل مقالة عن البطولة، لكن محدش بيرضى يقول لها حاجة ولا يرد عليها. وبنلاقي هيلمر وليرنز وصلوا هونج كونج وبيبلغوا الشرطة عن فرانك، ومقاتل عربي بيرخم على الصحفية وكان هيضربها، وبيمسك ايده فرانك وبيقول له يسيبها في حالها، فبيرد عليه وكانوا هيمسكوا في بعض، ولو اتخانقوا مع بعض هيطردوا من البطولة، فبيتراهنوا ان لو فرانك قدر ياخد العملة من ايده قبل ما يقفلها يسيب الصحفية في حالها، وبيستعدوا للرهان. وفرانك بيفتكر لما كان بيصطاد السمك بإيده وبياخد العملة وبيقفل المقاتل إيده عليها، وبيكون فاكر إنه كسب الرهان، وبيتفاجئ إن في إيده عملة تانية،
وبيطلع فرانك ما استكفاش انه ياخد منه العملة، ده كمان حطله واحدة غيرها. والصحفية بتعجب بيه جدا وبيتمشوا مع بعض وبتسأله عن بطولة الكوموتيه وما بيرضاش يقول لها عنها حاجة، وبتقول له ان البطولة دموية وفيها عنف من غير داعي لمجرد انكم تثبتوا رجولتكم. وبيقول لها ان القتال للمقاتلين مش للناس اللي بتقرا جرايد. وبيجي يوم البطولة وبيعملوا لها افتتاح، ورئيس جماعة التنين بيرحب بالمقاتلين وبيقول لهم ان بعد 3 ايام مقاتل واحد هيثبت ان هو الافضل وليحيى المقاتل الاقوى. وبتبدأ المباريات والمقاتلين بيكونوا اقوياء جدا، وبيكون في رهانات والناس بتراهن عليهم. وبيكون في 3 طرق للفوز، الاولى ان الخصم يفقد وعيه، والتانية انه يشيله ويرميه بره الملعب، والتالتة ان الخصم يستسلم ويقول له يا عمي. لكن المقاتلين دول مفيش حد فيهم بيستسلم لانهم بيقاتلوا لاخر نقطة في دمهم. وبتيجي مباراة جاكسون والخصم بيوجه له عدة ضربات لحد ما بيصيبه، فبيتحول جاكسون وبيضربه ضربة واحدة بيفقدوا فيها وعيه. وده شونغ لي حامل البطولة ومتهزمش قبل كده خالص وصاحب الرقم القياسي لأسرع فوز، وبيعمل حركة بيهين فيها خصمه وبيكون دموي جدا وقتل واحد قبل كده في البطولة اللي فاتت وبيكسب بمنتهى السهولة. وبتيجي مباراة فرانك وهيلاعب المقاتل العربي، وبتبدأ المباراة وفرانك بيضربه بمنتهى السهولة وبيوقعه على الأرض وهيضربه ضربة قاضية بيعمل إنه فاقد الوعي، فبيسيبه وبيعلن الحكم فوزه. لكن الخصم بيقوم وجاي يضربه من ظهره، فرانك بيفاجئه بضربة قوية في التانية وبيفقده الوعي، والكل بيكون منبهر بيه لأنه في مباراته الأولى حطم الرقم القياسي كأسرع فوز. والمقاتلين بيكونوا أقوياء جدا ومتعطشين للدماء، واللي بيخسر بيخرج بره البطولة واللي بيكسب بيكمل. وبيخلص اليوم الأول وبننتقل لهيلز وليرنز، وبيبلغهم ضابط الشرطة بمكان الفندق اللي نازل فيه فرانك، وبيروحوا له الفندق عشان ياخدوه. وبيقول لهم إن لما تخلص البطولة هيرجع معاهم، وبيقولوا له إن الحكومة صرفت عليه وقت وفلوس كتير ومش هينفع إنه يتصاب بأذى، وبيهددوه بصواعق كهربائية. فبيدخل جاكسون فيهم وبيجري فرانك بسرعة وبيطلعوا يجروا وراه، وبيكون سريع جدا وبيسبقهم بمسافة، لكن بيقف يستناهم لحد ما يقربوا منه ويرجع يجري تاني وبيقطع نفسهم لحد ما بيقعوا في المية وما بيقدروش انهم يمسكوه. وبيقابل الصحفية وبتكون عايزة تحضر البطولة لكن بيرفض لانهم مانعين دخول الصحفيين. وتاني يوم بيروح البطولة وبيتفاجئ بالصحفية هناك وبتقوله انها مش اول مرة تتنكر عشان خاطر شغلها. وبيبدأ القتال وبيكون اقوى من اليوم الاول لان في مقاتلين خرجوا وفضل المقاتلين الاقوى، وفرانك بيقاتل باحترافية عالية والصحفية بتعجب بيه جدا. ومقاتل افريقي بيلعب مع مقاتل ساموراي، وبيكون مقاتل الساموراي ضخم وقوي جدا وبيمسك الخصم بقوة وبيكسر له ظهره، وخصم فرانك بيقول له انه هيقتله ومن اول ضربة بيوقعه والتانية بيخرجه بره الملعب. وشونغلي بيفقد خصمه الوعي لكن بيضربه في قصبة رجله بمنتهى الوحشية وبدون داعي. وبعد كده فرانك بيلعب مع مقاتل الساموراي وبيقلع البدلة بتاعته، ومقاتل الساموراي بيمسك رجله بعنف وبيقدر فرانك انه يتخلص منه وبيمسكه بقوة وهيكسر ظهره، لكن فرانك بيضربه براسه عدة ضربات وبيقدر ان هو يتخلص منه، وبيضربه في بطنه ضربة قوية جدا. وبيرجع مقاتل الساموراي يهجم عليه بيضربه تحت الحزام ضربة قاضية وبيقدر ان هو يكسبه، والناس بتبدأ انها تشجعه والصحفية بتنبهر بيه جدا. والمباراة اللي جاية بتكون بين جاكسون وجونغلي، وفرانك بيقول له انه يضربه في بطنه لانها نقطة ضعفه ويبعد عن رجله اليمين لانها مصدر قوته. وبتبتدي المباراة وجاكسون بيوجه له عدة ضربات قوية وبيقدر انه يوقعه لكنه بيحتفل بالفوز. وشونغلي بيقوم وفرانك بيحاول انه ينبهه وبيهجم شونغلي عليه وبيضربه برجله اليمين، وفرانك هيتجنن عليه وشونغلي بيضربه برجله ضربة قاضية وبياخد البندانة بتاعته وبيستفز بيها فرانك، وبيجري فرانك على جاكسون وبيكون حزين جدا. وبكده يكون خلص اليوم التاني وفرانك بيودي جاكسون المستشفى وبيكون متأثر جدا وبيوعده انه هينتقم له من شونغلي. والصحفية بتكون خايفة عليه وبتحاول تقنعه انه ما يكملش، وبيقول لها انها ما تعرفش الكوميتيه بالنسبة لهم ايه، وزي ما هي عايزة تكون افضل صحفية هو عايز يكون افضل مقاتل، مش عشان نفسه بس عشان المدرب بتاعه. ولين بيقول له يسيبه منها ويركز في البطولة لانه عنده فرصة يكسبها ويكون اول غربي يفوز بيها. والصحفية بتروح الشرطة تبلغ عن البطولة عشان خايفة على فرانك، وفرانك بيفتكر كلامها معاه وبيفتكر جاكسون وهو فاقد الوعي، وبيتخيل شونغلي في الإزاز وبيفتكر المدرب بتاعه لكنه بيتدرب تدريبات التأمل
عشان ما يشغلوش كل ده وما يكونش شايف غير هدفه. وبيروح اليوم النهائي للبطولة، لكن بيتفاجئ بهيلز ومعاه ضابط شرطة وبيحاولوا انهم يمنعوه انه يكمل، لكن هو بيضرب اللي بيحاول يمسكه وبيمشي في طريقه وبيضرب واحد تاني، وبيهدده هيلز بالصاعق الكهربي وبيصد الكهرباء ويغير اتجاهها. والضابط بيخرج مسدسه، بيقولوا له ان هم مش عايزينه يتصاب بأذى، وبيقول لهم ان هو هيقابلهم بكرة في المطار. وبيدخل صالة البطولة وبتبدأ المباراة قبل النهائية، وبتدخل الصحفية وهيلز كأنهم مشجعين، والخصم بيمد ايده يسلم عليه، لكن بيخدعه وبيفاجئه بضربات قوية وبيوقعه على الأرض. وبيقدر فرانك انه يوقف هجومه، وبيقوم وبيوجه له عدة ضربات، وبيدخلوا مع بعض في تحدي ضربات متبادلة. وبيكون فرانك مستواه أعلى بكتير وبيضربه برجله خلفية قاضية، وكل الناس بتكون مبهورة بمستواه. وبيشوف الصحفية وهي بتسقف له فبيبعت لها غمزة عابرة. وبيلعب جونغلي المباراة قبل النهائية، وبيكون الخصم قوي، لكن جونغلي بيقدر انه يفقده الوعي وبدون داعي بيضربه ضربة قوية، وامام انظار الجميع بيقتله. وبتقف جماعة التنين والجماهير دقيقة احداد عليه، وجونغلي بيقول لفرانك انه هيقتله هو كمان. ومساعد جونغلي بيحط له برشامة في الشورت بتاعه، وبيكون رابط بندانة جاكسون في رجله، وبيستعدوا للمباراة النهائية. وبيقول له جونغلي انه هيحطمه زي ما حطم صاحبه. وبتبدأ المباراة وفرانك بيضربه، وجونغلي بيزق الحكم، وبيطلع فرانك عليه وبيضربه برجله ضربة قوية، وبيقوم الحكم وبيشكل فرانك عليه وبيوجه له عدة ضربات قوية. وجونغلي بيضربه بقوة فبيرد فرانك عليه بضربة أقوى، وبيشكل عليه بعدة ضربات قوية جدا، وبيكون مستواه أكبر منه بكتير وبيوقعه على الأرض. وخلاص هيكسب البطولة، بيخرج جونغلي البرشامة وبيفركها بإيده وبيرميها في عين فرانك، وبيفقد بصره وما بيكونش شايف حاجة. وبيضربوا جونغلي بمنتهى السهولة عدة ضربات قوية وبيوقعه على الأرض، وبيصرخ فرانك عشان مش شايف حاجة. وجونغلي بيفتخر بقوته، وفرانك بيكون في حالة صعبة جدا لأن البطولة هتضيع منه وهو أحق واحد بيها، ومش هيكون أفضل مقاتل ولا هيرفع راس المدرب، وهيخسر ظلم. وبيفتكر إنه عاش طول حياته يتدرب، وبيركز وبيوصل لمرحلة التأمل اللي فيها ما بيكونش شايف حاجة لكنه حاسس بكل حاجة. وبيضربه وبيحدفه بعيد، وبيقوم والناس بتشجعه، حتى هيلز وليرنز بيبدأوا يتفاعلوا معاه. وجونغلي بيزق الحكم عليه، لكن فرانك بيعرفه وبيبعده بعيد عن القتال، والناس كلها بتشجعه. وبيضربوا قرى مواشي قوية، وبينط بقوة ويتفاداه، وبيضربوا برجله يوجه في بطنه، وبيضربوا خلفية قوية في وشه، وخلفية تانية أقوى، وخلفية تالتة قاضية، وبيمسك دماغه بقوة وبيخليه يستسلم ويقول له يا عمي. وبياخد بندانة جاكسون وبيرفعها لفوق بإيده، والناس كلها بتحييه وبتقول له جماعة التنين إنه قاتل بشكل مذهل، وبيدوله سيف البطولة وبيحييه والكل بيسقف له، وبيقول لهم إن كل ده عشان خاطر مدربه. وبعد كده بيروح يزور جاكسون وما بيكونش مصدق إنه قدر يكسب جونغلي، والصحفية بتقول له ده كمان خلاه يستسلم ويقول له يا عمي. وتاني يوم هيلز وليرنز بيكونوا مستنيينه في المطار، وبيخرج لهم من الطيارة وبيقول لهم يلا عشان أخرتونا. وبتيجي الصحفية تودعه وبتحييه التحية القتالية، وبيرد لها التحية، وبيخلص الفيلم على كده. واشوفكم الفيلم اللي جاي إن شاء الله.